هذا بيتي وهنا مرقص. هذا هو. أنا كيف أربي بناتي؟ أنا كيف أربي بناتي؟ كيف أربي بناتي أنا؟ ارحموني يا عالم، كيف أربي بناتي أنا؟ مسابقات ذات طابع ديني، هذا من واجب علينا إن شاء الله، وراح تكون بإشراف مشايختنا ووزارة الشؤون الإسلامية ورئاسة الحرمين الشريفين إن شاء الله. بكل عفوية وبكل صراحة، مشاكلنا لن تحلها السينما وجلب الفنانين والترفيه. الرقص احنا من خلقنا احنا نرقص، إلا من عرس ولدنا رقصنا، ولا عرس ولد عمنا رقصنا، والحريم ترقص الحال، والرجال يرقصون الحال، شبعانين من الرقص. نبي سكن، نبي المتقاعد يرفع، المتقاعد نص المجتمع يرفع مستوى معيشته، يرفع دخله، تحسن معيشته ويعيش حياة كريمة. نبي سكن، نبي عيالنا يتوظفون. إذا سألت جارك، عيالنا ملي البيوت عندنا، ولا نشد جارك والعيال عنده مثلك، ولا نشد ولد عمك والعيال عنده مثلك، ما توظفوا. ولا وين حنا فيه؟ وين؟ وعلى طول الوزراء ينزلون تصريحات وارقام فلكيه، ارقام تقول لما تشوف الارقام اللي نزلوها تقول ما بقى احد ما سكن ولا بقى احد ما توظف، وكله كلام في كلام. اللي طلع الوزير ولا كانه يخاطب لها بشر، ما ادري حيوانات، ما يخاطب، كانه يجربهم على روح وتعال. ايش الكلام هذا؟ ان انت تخاطب ناس قبلك مخلوقين وفاهمين وعايشين الحياه بحلوه ومره، ويعرفون ايش اللي تسويه، ويعرفون وش المجتمع عليه. سكن يا اخي، سكن. ما في سكن، ما في سكن. عايشين على طول، الناس يبون سكن، اقل شيء السكن. دبر للناس اللي غليت عليهم اسعار السكن، وغلت دبر لهم سكن. ايش الكلام هذا؟
هذا بيتي وهنا مرقص. هذا هو. أنا كيف أربي بناتي؟ أنا كيف أربي بناتي؟ كيف أربي بناتي أنا؟ ارحموني يا عالم، كيف أربي بناتي أنا؟ مسابقات ذات طابع ديني، هذا من واجب علينا إن شاء الله، وراح تكون بإشراف مشايختنا ووزارة الشؤون الإسلامية ورئاسة الحرمين الشريفين إن شاء الله. بكل عفوية وبكل صراحة، مشاكلنا لن تحلها السينما وجلب الفنانين والترفيه. الرقص احنا من خلقنا احنا نرقص، إلا من عرس ولدنا رقصنا، ولا عرس ولد عمنا رقصنا، والحريم ترقص الحال والرجال يرقصون الحال، وشبعانين من الرقص. نبي سكن، نبي المتقاعد يرفع، المتقاعد نص المجتمع يرفع مستوى معيشته، يرفع دخله، تحسن معيشته ويعيش حياة كريمة. نبي سكن، نبي عيالنا يتوظفون. إذا سألت جارك، عيالنا ملي البيوت عندنا، ولا نشد جارك والعيال عنده مثلك، ولا نشد ولد عمك والعيال عنده مثلك، ما توظفوا. ولا وين حنا فيه؟ وين؟ وعلى طول الوزراء ينزلون تصريحات وارقام فلكيه، ارقام تقول لما تشوف الارقام اللي نزلوها تقول ما بقى احد ما سكن ولا بقى احد ما توظف، وكله كلام في كلام. لا طلع الوزير ولا كانه يخاطب لها بشر، ما ادري حيوانات، ما يخاطب، كانه يجربهم على روح وتعال. ايش الكلام هذا؟ ان انت تخاطب ناس قبلك مخلوقين وفاهمين وعايشين الحياه بحلوه ومره، ويعرفون ايش اللي تسويه، ويعرفون وش المجتمع عليه. سكن يا اخي، سكن، ما في سكن، ما في سكن. عايشين على طول، الناس يبون سكن، اقل شيء السكن. دبر للناس اللي غليت عليهم اسعار السكن وغلت، دبر لهم سكن. ايش الكلام هذا؟